عبيدك يا قبير صفوتنا صراطك الحق يا قبير يا الله قبر عبيدك مختارا هيئته مفيد شرك يا قبير يا الله قبر عبيدك محمودا وطاعته قبل الخلائق يا كبير يا الله قبر عبيدك منصورا وشراته بنصرك صفيا كبير يا الله قبر عبيدك طائرا ومشيته أجمل خلقك يا خبير يا الله خبر عبيدك أصدافا واللؤلؤها مفيد نورك يا خبير يا الله خبر عبيدك صادقا ومنطقا مورد سرك يا خبير يا الله قبر عبيدك بوابا وزمرة حجاب نورك يا خبير يا الله قبر عبيدك عابدا لخالقي في شر قيدك يا خبير يا الله خبر عبيدك مرضيا لخدمتي صفوتك الهدى يا خبير يا الله خبر عبيدك ساقيا خلائق محمودك الأزليا خبير يا الله خبر عبيدك رائيا لمالكي محبوبك الباب يا خبير يا الله كن كسل وسلم عليه سرمدا أبدا ولا وصحبه يا خبير يا الله خبر عبيدك توحيدا وباطنه ليتبع الحق يا خبير يا الله خبر عبيدك هرفانا ونخبة ليعلم الود يا خبير يا الله خبر عبيدك أديانا وزبدة شريعة الحب يا خبير يا الله خبر عبيدك أنوارا ومنبع صراطك الحق يا خبير يا الله خبر عبيدك أسرارا ومركزا برزقك النور يا خبير يا الله خبر عبيدك أسماء وسناسفة يا مالك الملك يا خبير يا الله خبر عبيدك ذكرا وتلاوة حرمة الذكر يا خبير يا الله خبر عبيدك تنزيلا وسبدته بحرمة النور يا خبير يا الله برم دار السلام نينا خبر عبيدك ذكرا وعجائب
بحرمة الود يا كبير يا الله كن كسل وسلم عليه سرمدا أبدا والله وصحبي يا كبير يا الله برب دار السلام نينا أنت كبير بصير عالم حكم بقولك الحق يا كبير يا الله كنت وتبني صادقا متكملا رشدا بوصف حلمك يا حليم يا الله واجتبني محسنا للدين ذا ورع بوصف حلمك يا حليم يا الله محمد نزير دجلو سوا جانان وتبني محسنا للعلم ذا أدب بوصف حلمك يا حليم يا الله وتبني منفقا لله من نعم بوصف حلمك يا حليم يا الله وتبني موسئا للفقر مجتنبا بوصف حلمك يا حليم يا الله واجتبني موبيا للعهد مجتهدا بوصف حلمك يا حليم يا الله برم دار السلام نين واجتبني ناجيا من داء ومن نقم بوصف حلمك يا حليم يا الله واجتبني ناطقا بالحق معتقدا بوصف حلمك يا حليم يا الله واجتبني فانيا في الله ذا حكم بوصف حلمك يا حليم يا الله وتبني فانيا في الحب مرتقبا بوصف حلمك يا حليم يا الله وتبني هاربا مكاسفة بوصف حلمك يا حليم يا الله يا الله كن قلبي سواديا طاعة وعافية بوصف حلمك يا حليم يا الله قلبي سواديا أرزاقا ومرحمة بوصف حلمك يا حليم يا الله ألبس خيالي أنوارا ومعارفة بوصف حلمك يا حليم يا الله ألبس خيالي أسرارا ومرتبة بوصف حلمك يا حليم يا الله وأقويني سالكا سبيل سير سدين بوصف حلمك يا حليم يا الله وصفني هانيا ماجد صمد بوصف حلمك يا حليم يا الله ونجني حافظا ذاتي خدمتها بوصف حلمك يا حليم يا الله ونجني محسنا عقلي ومعرفتي بوصف حلمك يا حليم يا الله واصفني ملحما بالنار مطلعا أحلم خلقك يا حليم يا الله باي سيد محمود المنصور مغنان صل وسلم عليه سرمدا أبدا ولا لوصابي حليم يا الله ديغال باي سيد محمود المنتقى مغنان
makkin da'ifaka makkin da'ifaka min ta'limi sarwatina bi xilmika sirbi ya halim ya Allah digal Baay Mawdul Basiir nga naan makkin da'ifaka min adabil xalwati bi xilmikal qudsi ya halim ya Allah digal Baay Mawdul Habib nga naan makkin da'ifaka min adabi jalwatihi ilmika sawi ya halim ya Allah digal Baay Seydi Tahir nga naan makkin da'ifaka min ibsari qudwatina idrimikal wudi ya halim ya Allah digal Baay Makki Tahir nga naan salli wa sallim alayhi sarmadan abadan wal ali wa sahbi ya ali ya Allah digal Baay Murtada mu nga naan Baay Murtada ka mu nga naan anta halim